ما بيرتاحوا، بعدن عم يذبحوا بعضن، عم يجرحوا بعضن. لا الدنيا مش هيك حلوة الدنيا، وهني قلبن على بعض، خوف على بعض. هيك الحقيقة هيك، ليش البشر صاير قلبن حجر؟ يعني بالمختصر يا دمعة عيون ارجعي، بأي تمن ببيعوا وبيشتروا بعضن، بيكفي حزن يا دمعة عيون ارجعي.